بسم الله على بركة الله. اليوم غادي نوجد واحد الطاجين بالدنجال مشوي بلا لحم بلا دجاج. المهم غندير الطاجين يسخن، نشعل البوطه الاخرى حتى هوايا، ندير الدنجال جوج دنجالات يتشواو، نديرهم يتشواو. ما عمرك ما سمعت الدنجال مشوي في الطاجين. المهم ذوقوه راه كيجي زوين. نحتاج الفلفله والثومه وشوية ديال الربيع، نحتاج الخيزو، خيزو وحده، جوج بطاطات، بصله، جوج بطاطات، جوج مطيشات، كل واحد الاختيار ديالو. العطريه كنحتاج العطريه ديال الدجاج، نحتاج البزار، الكمون، التحميره، شوية ديال الزيت. غادي نفرش خيزو، غنقطعو طويل وغادي نفرشو باش ما يتحركش الدنجال، لحقاش الدنجال هو déjà مشوي ويتحرك. اللهم نفرشو له خيزو. صدقوني هاد الطاجين والله حتى كيجي فن مع ديك الريحة ديال الدنجال مشوي، كيجي زوين بحال نقولوا زعلوك، ولكن ها هو بالخضره. غندير شوية ديال الماء. من بعد ما تشوات وحده، ها هي حيدتها من البوطه، نحطها واحد الشويه على النص. ندير الحق من الجناب سخونة. ندير بحال هكا، نديرها ثاني بحال هكا. نخشيو الموسام من هنايا، صافي ما ديريها في ميكا ما والو، كنديروها بحال هكا صافي. ها هي الدنجال ما فيهش الزريعه الصراحة، اللي بغى يختار الدنجال يختارو خفيف، ما تختاروش داك الثقيل. الدنجال كيتختار خفيف صافي. نقطعو هادي ما فيها باس يبقاو فيه دوك هاد شوية ديال القشور شوية هكا مزيان يبقاو. النص الثانية نستعمل الفرشة. بحال هكا دابا كنضربو شوية من الوسط باش ندخلو نسهلو علينا العملية ديال التقشار. دابا بحال هكا. حنا تقشرت حتى شحال لاصقه. صافي ها هي تاني، ها هي. عرفتوا واش كيبان لكم الطاجين ولا لا؟ غادي نهزهم غادي نديرهم فوق داك خيزو direct بحال هكا. هذا هكا خالفو بحال زعما الا درت اللحم. نجيب داك الراس ديال الثومه، العطريه كل واحدة على حساب شحال دار العطريه. المهم التحميره كذا سميتو كيبغي شوية ديال التحميره. ندير الربيع، ندير عليهم شوية ديال الماء. هكا ونهز شوية نديرها فوق هذاك الدنجال، فوق الدنجال معكم شوية. نقط ثاني شوية ديال الماء، شرب. بسيط عطا. البصله حتى هي دواور رقيقه. الفلفله باش نديرها خضرة دواور غندير لها بحال هكا نصف دائرة ونشدها نحلها. نديرها فوق الدنجال. بسم الله يكون فيه الطاجين مزيان. غندير هاد الفلفله حتى هي قشرتها النص، غنستفها بحال هكا. فوق هذيك البصله، وغندير ثاني شوية ديال العطريه، ديك العطريه اللي خلطت. وغادي نستف البطاطا. دغيا كيوجد الطاجين، كيجي زوين. المطيشه احسن حين كاع الزريعه. ثاني ديك العطريه نديرها من الفوق. غندير شوية ديال الزيت. وغندير شوية ديال الزيتون من بعد، ندير شوية ديال الزيتون ونرجع. وغنقص البوطه بعدا هي الاولى. صافي انا جبت الزيتون، سبحان الله العظيم، الزيتون ديال العام، ديال داك العام ديال الزنزال، هو هذا الزيتون ديالو باقي زوين، غاسرش سبحان الله. الزيتون ديال تمازيرت. هذا حتى هو حمض مصير عندي عامين وما عاد كاع 3 سنين، ها هو باقي زوين. شي قلتي 3 سنين هو عندي. ناخذ واحد الطريف. كنبغيش نمسو بيديا حيت الحامض الا مسيتي بيديك ورجعتيه ثاني للسوبير كيخسر. اللهم الواحد يديرها الموس والمغرف. غنغسلو ونرجع. هاد الزيتون الصراحة ما تغسل، ما تحتاج لا تسلق ولا حيت ما فيهش الملح، مسوس. وهنا ندير باش يطيب معاه. ندير حامضه من هنايا، ندير الزيتون صافي، خليه يطيب الخضرة ونرجع بصحة وراحة. الصراحة الطاجين حتى كيجي زوين، غنجربوه. نجرب شوية من التحت. انا درت اللحيمات من طاجين اللحم بلا لحم هو هذا. بسم الله، انا نطلع عليه واش فين وصل. ها هو شفتو. نسقيو هاد الحامض بشوية ديال البلول. نحيدو هاد خيزو نحطوه لتحت. مرة الصداع ديال الزنقة اوف. نسقي كلشي بحال هكا. صافي هاد الطاجين ما تكثروش فيه الماء بزاف، يطيب بالخاطر بشوية عليه تيطيب. هو راه ساهل هاد البطاطا طيب صافي نطفي عليه. الصراحة المذاق ديالو كيجي زوين. المهم بحال دابا الملحة ذوقوا، واش الا كانت خاصة الملحة زيدوا شوية، اللي عندك زيت العود يدير شوية. صافي هذا هو الطاجين بالدنجال مشوي. ما عرفت كي غيجيكم. ما كنديرو هذا ملي كنكونوا باغا ندير اللحم ولا الدجاج ولا ندير داك الدنجال تحت. المهم ها هو بالصحة والراحة. نتمناو تدعمونا فضلا وليس امرا، وشكرا شكرا كلشي اللي داير ليا like واللي داير ليا يشارك معايا في القناة. شكرا شكرا بزاف. يلا بالصحة والراحة، تبارك الله عليكم.